دراري، المشاكل في هاد البروده كيكون هاد ال relais préchauffage مضروب. وهاد ال relais préchauffage كيفاش غادي تعرفوا خدام ولا ما خدامش اخويا؟ هذا ديالو هذا normalement المعلم اللي حل عنده قلع له الخدام وركب له اللي ما خدامش. هذا ما خدامش وديالو كان خدام. كيفاش كنعرفوا خويا؟ من تكون l'auto سخونه donc ال préchauffage ما عندها علاش تشوفي les bougies، يعني ما غاديش تشوفي. علاش؟ حيت الموتور راه سخون. باش غادي نكذبوا حنا على ال calculateur ونقولوا لها بان الموتور راه بارد، كنقلعوا هاد ال fiche ديال ال capteur اللي كيضرب refroidissement. هاد ال fiche هذا من نقلعوه donc حنا قرينا l'auto بانها راها بارده. donc شنو غادي نديرو؟ نركبوا ال relais هذا جديد. هذا ال relais القديم ديالو ها هو، شو كانوا حلوه فيه غير واحد الشويه ما هنايا mais خدام. غادي نديروه هنا، نردوه بلاصتو. هذا غادي نديروه، هذا نديروه في ال moins هنايا، وهنا غادي نتيستيو. روح دير contact اخويا، طفي وشعل. ها هو دركا هذا راه يسخن. طفي contact، طفيه، عاود ديرو. ها هو راه يسخن. شوف معايا، رد هنا، رد هنا، رد هنا. شوف غادي نرد ال capteur. روح هنا، طفي وشعل. اقعد تما، اقعد، اقعد. طفي وشعل. ها هو ما يسخنش. عاود طفي وشعل، عاود طفي وشعل. ها هو ما يسخنش. شوف نحيدو ال fiche، طفي وشعل. ها هي كتسخن normal درك. ال testeur ما راهش يوصل. شوف غادي نردو هذا اللي ركبوه له، اللي باعوه له normalement، غادي نركبوه هذا. شوف نوريك اخويا في نفس الوقت المعلومه نوصلها لك، يعني كي دير tester البياسه، يعني غير ما تركب، ماشي غير تركبها وتسقد وتقول له راها خدامه. دير طفي وشعل، عاود طفي وشعل، في contact وشعلو. ها هو ما يسخنش هذا ال relais هذا، يعني ما يسخنش. هذا غير شراه، هذا خاسر وديالو خدام. يلا بارطاجيو هذا الفيديو الدراري، ولا يستاهل like ديروا like. يلا تبارك الله عليك.